الله سبحانه وتعالى اليه يصعد الكلم الطيب والكلام الخبيث. لا، سبحان الله، ضحك يكفي. فكفت الله، اليس الله بكاف عبده؟ اليس الله بكاف عبده؟ ما يكفيكش الله؟ الله قوي ولا ضعيف؟ قوي خلاص. الا قال الناس القينا السؤال على جاهل يقول لك هو قوي، يا لا كتشك بالله، انت كتزيد له معاه راه ما بغاش. فنوعاو من هذه القضيه، نوعاو شويش. اللي بغى يطلب يطلب، يا رب اعطيني، يا الله اعطيني، يا ربي فليسات، يا ربي وسع لي رزقي، يا ربي اهدي ولدي، يا ربي كذا، يا ربي يا ربي. طلبوا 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 طلبوا، عنده كلشي الي صاحبي خلاص. طلب متفقين اسيدي على هذا الانقطاع. زيد. اما الشرك عندك وياك، ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. الشرك ما يغفرش ليه رب العالمين، والذنوب الصغرى خلاص ربي غفور وخا يسرف فيها الانسان. وقل يا عبادي الذين اذنبوا، الذين اسرفوا، بالغوا، الذين اسرفوا. شوف انظروا هذه العباره ما الطف وارق، ها هذه العباره هذه، شوف هذه العباره، شوف هادو ظلمه ظلموا انفسهم، ناداهم رب العالمين بنداء تحبيب وتشريف وتقريب. ما الطف وارق واندى هذه العباره، سماهم رب العالمين عباد، سماهم عباد، ناداهم نداء حبيب. وقل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا ان الله يغفر الذنوب. حتى اللي كان شرك بالله ولا هذا ما يعاودش يتوب، وربي تواب رحيم غفور رحيم. وقال تعالى واني لغفار، غفور رحيم صيغه المبالغه هذه ابلغ منها طه. واني لغفار لمن تاب امن عمل ثم اهتدى. اللي ما بقاش كيشرك بالله ولا مؤمن صالح مصلح ولا تيدير الليالي على هذه الشاكله ولا تيقرا القران في ديورو، يا ديورنا راه ما شاء الله. الا هضرنا حقا والله كان جيت كنتكلم الا كان حيت المجتمع غادي يتكلم. المجتمع ديالنا يا خونا مريض، هضرت في العقيده، هضرت في الاخلاق، هضرت في المعامله، ما تكفيش الوقت. والله مجتمعنا راه مريض، راه مريض يا اخوان، راه مريض. لا عقيده غير الا من رحم الله، الا من رحم، وقليل ما هم، وقليل ما هم. الله يوفقنا وياكم نرجعوا للدين ديالنا نفهموا ديننا. راه حنا مليار المسلمين وحاكمين فينا 2 مليون. ان عقيدتنا متقوبه مهرسه، اعمالنا اخلاقنا ما احتاجش نقول لك. حديث ولا حرج كل بال ديال المعاصم ديال الدنيا، الزنا ما تهضرش عليه، حديث، الشرك خلاص، السرقه، قطع الرحم، حتى الرحم اللي قطع الرحم هنا عندك وإياك، راه عندك، راه الله سبحانه وتعالى ما كيرفعش الاعمال ديال الناس اللي كيكونوا قاطعين الرحم. رد بالكم، صالح، صالح مع جارك، صالح مع اخوك، صالح مع هذه خصله من الخصائل اللي كانت في حبيب المصطفى رسول الله. لما نزل قطع عليه الوحي هو كيترعد كيرتعش، تيترعد هكا عند خديجه رضي الله باش كرموا الله بخديجه، واخا مرا اكثر منه ولكنها عاقله ذكيه، تبتاتو قبل قال لها خشوتو على نفسي، زملوني زملوني، غطيني غطيني يا عائشه يا خديجه، غطيني غطيني. قالت له مالك؟ حكى لها، قال لها شنو شاف؟ شاف اول مره شاف جبريل، عمرو ما شاف. قالت له كلا انت والله لا يخزيك الله، انت لا تبتاتو فرصه لا يخزيك الله، تحمل الكله وتقري الضيف وتصل الرحم. قالت له انت كتصل الرحم. العرب واخا الاخلاق ديالهم بغيتو يسمي ما كاين الاخلاق، واخا كانت فيهم اخلاق، الصفه كانت ناقصهم ما كيصلوش الرحم، كانوا كيقطعوا الرحم. لكن الرسول كانت فيه في الجاهليه العرب كيعبدوا الاصنام وجا فيها الخصلات، تيصل الرحم وتيحمل الكله وتيصلح ما بين الناس، تيحمل المشاكل وكيقري الضيف، كيكون عنده الضيف كيكرمو باش ما جاب الله كريم صار التميرات داكشي اللي كان حصلو عاد يدبروا على شي حاجه على الاقل. الا كان زي مسافر ضيع صغير داكشي تسمى القيره. هذه خصال في الرسول، ولذا صلى الله عليه وسلم قال انما بعثت لاتمم مكارم، ماشي اعلم، لاتمم مكارم الاخلاق. فينا وفين هاد الاخلاق ديال الرسول؟ فينا وفين النبي يشفع فينا؟ وكندعيو اننا مسلمين وحنا امه النبي وحنا ما نخيبوش. اللي ذكرتي مع اللي هضرتي معاه يقول لك حنا من امه النبي، حنا ما نخيبوش، النبي غادي يشفع فينا، حمدنا الله. سيدنا موسى كاع وياك ولا بغى يولي منا يطلب يكون اياه حقيقه، ولكن غادي يكون بحال موسى، غادي يكون بحال ابو بكر عمر. اما انت كتكذب تارك الصلاه، جامع الصلوات ولاد عريانين، كتكمي ما كتجيب الفلوس بطريق ساوي او متساوي، ما كتفرق لا بين حرام ولا بين حلال، حياتك كلها مساوي، كلها سلبيه. فين الا درتي حسنه كدير في النهار عرمت الخناطر ديال الذنوب، فين غادي يشفع فيك؟ حتى التوب، حتى التوب، ويتوب الله على من تاب والتائب من الذنب كمن لا ذنب له. ما عليك الا صالحتي مع الله من هذه الليله ومن هذه الليله اللي صالحتي مع الله ومشيتي ما بقيتيش كتكذب وكتجمع الصلوات، ما بقيتيش تارك الصلوات، ما بقيتي وليدك ما كيصليوش حتى هما امرتيهم بالصلاه ولا كيصليو، بنت كانت عريانه غطيتيها، الولائم ديالك كلها في المستقبل علمتي التوبه بان ما باقيش دير فيها شي فحشاء ولا منكر. من هذه الليله انت سمعتي الله ما فيش، انا بلغت لك الدين والنصيحه، انا نصحتك، لا باقيش راه ما عندك. ما عندك لا اجر ولا حسنه، وكون على يقين، لا اجر ولا حسنه الا درتي شي شياخ ولا هضره ما عندكش. واخا يشيروا عليا بالكيسان، انا كنقول لكم الحق، هذا كلام الله. ما جيت هنا الا باش نقول الحق. المجتمع ديالنا راه السنه، ما كاين لا شيخ ولا طبال ويديك ولا والو. نمشيو على السنة ديال الحبيب المصطفى رسول الله. وشنو زعما صعيبه؟ شنو زعما تقول يا سيدي هادشي بزاف؟ باش بزاف، باش حنا مسلمين غير بالاماني كما كانت بني اسرائيل، ومنهم امي لا يعلمون الكتاب الا اماني وان هم الا يظنون. ايوا كنظنوا حنا مسلمين، وحنا ولا بحال بني اسرائيل. ايوا لا ينبغي للفاضل ان يستوى مع المفضول. ايوا هما راه فضلهم الله ولكن خسروا، قال لهم اني فضلتكم على العالمين، ولكن عصاو الله حتى غضب عليهم. ايوا حنا قال لي اش قال لنا رب العالمين؟ كنتم خير امه الله اخرجت، لا خرجت، ما كانش خرجت، اخرجت، اي عندها مخرج اخرجها رسول الله، وكذلك اتباع رسول الله يخرج ولاد عاوتاني مصلحون. نعم، كن على يقين، كن من هذه الشاكلة هذه، كن من الفصيله، كن من سلفنا الصالح الذين زكاهم القران واعطوا للتاريخ درس لا ينساه، واعطوا للبشرية درس لا تنساها في الثبات على المبدا، وقلبوا العالم. نعم، سقوا سفينة العالم من المحيط الى الشاطئ ديال الخير، وبنوا المدينة الفاضلة التي كان يتخيلها افلاطون وابن رشد والفارابي، وبناها محمد، بناها محمد 23 سنه، ربى رجال اللي بناو المدينة الفاضلة وصلحوا العالم وخرجوا البشرية من الظلمات، من بعد ظلمات بعد ظلمات ثلاث، وطهر الارض محمد رسول الله والصحابه، طهروا الارض من الشرك والكفر والخمر. مجتمع نقي، مجتمع تربع فوق قبات الفلك وارتفع الى مناط الثريا بالقران، بالتطبيق، بالاخلاق، بالمعامله، بالصفات، بالاكرام. الله اكبر. شوف الاخلاق اللي تخلقوا الصحابة من بعد الاسلام، من بعد رباهم النبي، تخلقوا حتى ولاو يحسنوا حتى الجوار ديالهم، ماشي من البشر، غير من النمل، غير من الحشرات. سيدنا حذيفة بن اليمن صاحب سر رسول الله قال لك ملي تيكمل ويكمل الطعام ديالو كيجمع دوك الفوتات اللي كيطيحوا له، ديك الفتيوتات، وكيخرج للغيران ديال النمل، فين ما لقى شي غار ديال النمل كيطعمو. كيدوز الصحابة تيلقاو تيقول له: يا حذيفه، ما هذا؟ كطعم النمل؟ تيقول لهم: نعم، انهن جيراني ولهن حق علي. الله اكبر. الذي يرحم النمل كي غادي يرحم البشر الا كنتي حداه؟ هذا اش غيدير؟ كانوا كيعبدوا الحجر، كانوا كفار وشربوا الخمر، وشوف كيفاش تقلبوا قلبا وقلبا. شوف لا اله الا الله كيف قلبتهم، شوف القران كيف قلبهم، شوف كيف قلبهم من السلبيات الى الايجابيات. ولا الانسان كان مسلم بالامس، ولكن اليوم ولا ايجابي. خلاص خلاص، حطوا على الجرح يداوي. كشكول كل بال في المعامله، في الصفات، في الاخلاق، في الاكرام، في الخوف، في الخشيه، في الجهاد، في الجهد، في الرغبة في الاخره، في الزهد، حتى في الولائم ديالهم، في العراسات ديالهم. سبحان الله، ما يخرج على نهج الاسلام. سلك طريق الايمان، سلك طريق الاسلام، سلك طريق الرسول، ما يخرج. تعرف الرسول كان في الجاهلية راه لا يساوي هذا عند الله، كان خاسر في الجاهليه، لكن من ذاق حلاوة الاسلام عض عليها بالنواجذ. نلقى فيها الراحه، السهولة في الحياه، الرخاء. الله اكبر. اللي تيدير هذه الحياة رخيصه، اللي تيبغي يتزوج بالرخاء، بغى يشري بلاد بالرخاء، بغى يسكن بالرخاء. الله يعني الصالح مع الله فشرى الكون كله. غير هو الصالح مع الله. هادشي اللي خصكم تصالحوا مع الله، يعطيكم الكون كله. والله امريكا ما ديالها امريكا، شي امريكان والله ما بلادهم امريكا، والله القدس ما ديالهم، والله فرنسا ما ديالها فرنسا. والله العظيم الا امريكا ديالكم، والله العظيم الا فرنسا ديالكم، والله العظيم الا بيت القدس ديالكم، والله العظيم الا العالم كله ديالكم. والله لو كان رجعتوا وصالحتوا مع الله يا ما يبقى شبر واحد فين تسكن امريكا، حتى تهرب، حتى تهرب. ماشي وقت التاريخ، سيروا تقراو التاريخ. ايه، هرقل امبراطور كبير كان من الامبراطورية اللي كانت مذكورة في التاريخ، اعظم امبراطوريتين الفرس والروم. ملي فتحوا الصحابة مدينه بيروت ولبنان بلاد الشام، ملك الروم هرقل هز مالو اللي كبير وهز العيالات ديالو وركبوا مع الفرسان وخرج من الباب خور، وخرج تبعاد من سوريا ودار فيها قال لها: وداعا يا سوريا، لا لقاء بعده. صافي، دخلوها سيادي الصحابه، صافي فتحوها بالعدل، ماشي بالسيف ولا بالدم، بالعدل.